بركات شلونكم شباب رجعنا لكم فيديو جديد وهذه حلقة جديدة من ماينكرافت. هذا السيرفر نسيت ما شنو سكاي وأرز ولعبة بناء اعتقد ما ادري. بس احنا فتنا على سكاي وأرز. ليش يا عالم يا حلو رندر دخلنا سكاي وأرز. يلا اريد اتحرك. ليش هاي ولاج كان عندي طبعا شيء خرافي، بس طبعا ونفس الوقت شيء مو خرافي. صدق احنا مو عندنا خشب. لا احنا نريد حجر. يه أين هو سيف الحجر؟ أين هو؟ مو عندنا ستون. خلاص كل زق. طبعا مو عليك يا مشاهد، هذا السيرفر شوفوني بالزاوية. ليش مو عيب تحطون الكينج مال منوبة؟ واعترف بهذا الشي بسكاي وارز. اني نوب كل ساعة اموت. غير بالجديد والله اني غبي. حلو والله لو ما نسوي سيف. يا اخي لا تخلي على اي واحد ياخذ شي بالجست. الله يا ربي امشي هنا ما نوقع. يا اخي سوونا طريق كامل. صدق ماكو تشست. طبعا يا شباب انا اسف حق. طبعا رجعت لكم يا شباب. امي دخلت علي صعد ماكو فوق. انا ما اعتقد. طبعا احنا ناخذ نظام الزبنات يس بي حتى نبقى اخر ناس. حلو هذا كنت اريده. هذا هي هذا. تعال يا اخي ناقصنا جزمة او حذاء او نعال او شحاطة سموه اللي تسموه، او بوتس او بوت. تكسر مو تعال وينك؟ شفت اسمك. انا ما اعتقد صعد فوق يا رب ونزل جوا. يا اخي وين تروح؟ تيم يا اخي الله يلعن وجهك. لا اقول لك تيم بلاي اجين سكاي وارز يس. هوبا هاي سكاي وارز احسن من اجوارز. كنت دا اصور اجوارز بس ما ادري ايش صار. ماشي تدللون. وين راح؟ استغل يلا. تيم تيمنا.
عن تيمر. اوه زين ليش لك؟ ايوه حقير، لك قليت لك تيم جوني غدارة. والله خلنا نطلع نشوف لعبة البناء. قولوا لي وين دا اصور. لا والله دا اصور. يلا رندر يلا. شنو ذني؟ ما ادري بس الزبدة احنا نفوت. سكاي وارز. وين لعبة البناء؟ كنت قبل ادخل لعبة البناء قبل ما اصور، بس وينها والله ما ادري وين راحت. كانت اكو لعبة البناء، بلكي نلقاها من هناك. طبعا اذا لقيتها ارجع لكم. وكان ما القى لعبة البناء. طبعا خلنا نرجع نلعب سكاي وارز. سكاي وير. بس ليش اني كنت العب لعبة البناء همينة؟ شلون يطلعوا لي اشياء صعبة؟ دراغون وولد كانوا يطلعوا لي. بس نفوت ونقول بسم الله. على حظنا المسخم سكاي وارز والنايمة. على حظنا المسخم سكاي وارز ذاك السكني. الله تيم ما بس اتيم. الاني نوب واعترف والما يعجبه ينتحر يكتب على قبره من اوبا. ما يعرف شنو تيم. جتنا بنية تيمت. اخري تعال. كره شي بالحياة أهل البو. لازمك ما يبقي بيك شي. كم اسحب. حلو. تعال يا حلوة. هات خلاص اني فل. فشلون بعد عن هذا؟ لا تقولون ماتت. لا مات والله. اذا مات شي اسطوري. ما تريد البو. ماكو هنا. اصعد. يعني يا شباب بس هذا جيم وانهي المقطع.
اوه هناك العدمو. اعتقد هذا جيم وبعد جيم. خلينا نشوف من هو صعد فوق. ليش هو كان التيم مالتي لي اجين. الله نطلعكم ونطلع اشكالكم. اقول لكم احنا تيم. طلعني نوب. قبل شوية نزلتها سكاي وأرز. اوه من البداية. تيم وين هاي النزلة؟ اقول مين يجيبون هواي غراض. اقول مين يجيبون هاي غراض. اعرف صوتي خايس. شنو اغني؟ انا كنت اخذ بس هذا كنت اقول عجيبة. هي جيرل. ياي بس لا يغدر. الله اذا غدر. هاك تعال خلي نروح. تعال يا ولد. سوري. نو خلك اكتب له. ما ادري بعد يفتهمها. سوري. والله راد يطيحني. لا طبعا يا شباب نوصل لنهاية هذا المقطع. لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة. كان معكم حيدر. مع السلامة. بيس.